على فكرة هيدي الأكلة فيكم تعتبروها بديل ليخنة الدجاج مع البطاطا والثوم والحامض، من منظرها رح يحبوها الصغار قبل الكبار، من دون سلق دجاج وكلهم بصينية وحدة. وأول خطوة لازم نعملها ننظف الدجاج وننشفهم كتير منيح، يعني مثل هيك كأنه عامل سكين كير. بنجهز لها تتبيلتها اللي هي عبارة عن زيت زيتون وعصير الحامض وثوم مفروم ناعم، برشا الحامض بس ما توصلوا للقشر الأبيض، والكزبرة الخضراء ومجموعة بهارات. البهارات كلها كتبت لكم إياها بالمقادير، استعملوا نفس الخلطة لأنه كتير طيبين مع بعض. أكيد ما بننسى الملح ومنتبل فيهم الدجاج. مدة النقع من ساعة لساعتين لثلاثة حسب وقتكم. المهم تحطوهم بأرض البايركس مع شوية بطاطا وباقي التتبيلة، وغطوهم بورق الزبدة والألمنيوم لنحبس البخار، وفوتوهم على فرن محمى بالرف الوسط مدة ساعة تقريبا. للرز بشعرية حطيت زيت نباتي، أكيد فيكم تستعملوا سمنة، قليتهم لشقروا بهيدا اللون وضفت عليهم الرز البسمتي بس المغسول، حطيت لهم ملح وقلبتهم مع بعض شي دقيقتين ليتغلفوا بالزيت. حطيت لهم مي مغليه فوق غمرتهم بسنتي، ولما نشفت وعملت حفر غطيت عليهم 20 دقيقة على نار هادية. ما تنسوا تحفظوا الوصفة أو شاركوها مع شخص يطبخ لكم إياها، وصحتين سلام.